Spray تاع الشعر بعد ما يكوافي الواحد شعرو. مانش دايرين le prix. Head and Shoulders 4.16. Shampoing Marseille 1.95. كاين هذا 1.75، pardon، 1.97. Gel douche ultra doux 2.79 و ultra doux après-shampoing 2.99. هذا لاكيغا شامبو 1.69 و إلساف 3.15. Gel douche لاكيغا 0.95. ها هو كاين هذا بجوز الهند وهذاك بال citron وهذا سبا بحرزة. كاين هذا الشامبو، هذا بزاف هايل، انا عندي منه، يدير واحد فاصل gel douche pardon، يدير 1.99. انا عندي منه l'essentiel، انا عندي شامبو، عندي gel douche، عليها راني غلطت. او كاين بال coco، كاين هذاك بال citron، ماشي بال citron، ب la vanille، وال noir بال bois vivifiant، ما باليش واش من bois هذا. كاين هذا gel douche، كاين سانكس العالمية gel douche 3.25. Shampoing la marque لاكيغا 1.39. Bon، انا هاد la marque jamais جربتها، اللي جربها يقول لنا في les commentaires. Crème douche 0.99. ها هي stick تاع سانكس 2.99. Déodorant pour les femmes 2.89 la marque نارتا. وهذه تاع les hommes لاكيغا 1.39. وكاين هذه 3.69. Après tout ce qui est dentifrice، brosse à dents، dentifrice سينيال 1.36. اشتركوا، bye.